بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ان شاء الله راكم كامل بخير حبيباتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو تاع اليوم ان شاء الله راح ندير لكم نصيحة مني لكم. حتى انا من قبل كنت ما نديرش كامل كيما هاكا، كنت دائما نتضايق ونطيح في واحد المواقف حديث ولا حرج. كنت كيما نقولوا الدورو اللي طيح في يدي نروح نجري بيه، نشري بيه، نقضي بيه، و des fois والله العظيم غير يروح في صوالح تافهين، يا ريت يروح في صوالح فايده ولا. و des fois كنت هكا نطيح في واحد المواقف تبذير فقط، والله غير تبذير. شوفوا ملي تكاكيت ونضربت للراس صراو لي مواقف بزاف في حياتي. شتو des fois تحتاجي داك المبلغ اضطراري تحتاجيه وما تلقايش، كما نقولوا مول التاج ويحتاج. حتى الزوج كي demander من عنده يقول لك ما عنديش. هنا اش باغي ديري؟ طيري طيحي تسلفي، هاكي سلفتي المرة الاولى وسلفتي الزوجة وسلفتي الثالثة، déjà ça y est الناس تكره منك. شو وليت ندير؟ وليت نخبي. وصدقوني هذيك الألف راه كل 2000، وكنت انا des fois كي انا كي الزوج نستهان، des fois يعطي لهم هكا 10,000 20,000 هاك يشروها، يروحوا يشروها سقايط حلاوي وخلاص. وانايا كنت مطنشه ما على باليش. حتى من بعد كي يصراو لي واحد المواقف قلت لكم حتى السلف وما تلقايش، وعلى بالي كاين فيكم اللي راهي صاريت لهم. انا من باب النصيحة برك بغيت نفيدكم، وجربوها وردوا لي بالخبر. كي يكون عندك الدراهم في الدار مخبيين، اقسم بالله غير تنزل البركة ويولي كما نقولوا هذاك الدورو سبحان الله، تقول لي يجبد لك الدورو الاخر، تولي تجيك سبحان الله، يجيك بسهولة يجيك. انني مجربتها اني نخبي بال1000 بال5000 بال10,000، ما تستحقروش كامل بالدراهم. ونصيحة اللي ننصحكم بها هي الدراهم يبغوا سكات، يبغوا سكات، ما تهضريش، نساي ديك تاع تهضري. انا من قبل كنت تكون عندي مثلا تكون عندي 500 نهضر نقول لها عندي 500، اقسم بالله غير طيروا المشكل ما نقضيش حتى بها حاجة، نقولوا كنت مستحقتها، ولا يروحوا غير هاكا وصاي، ولا يروحوا دواء، ولا يروحوا. ملي وليت نسكت ما نهضرش. انا هذا الفيديو راني درتو غير باه نفيد خواتاتي. نسكت على الدورو ما شاء الله يولي الدورو يجبد في الدورو خوه. شوفي تولي مثلا ب 50,000، تولي لك في 100,000، تولي في 150,000، تولي في 200,000، تولي في 500، في 500,000، تولي في المليون، تولي تخدمي في المليون الزوج. اقسم بالله انا بهذه الطريقة اللي راهي مخرجه عليا. واش تاهي؟ بين قوسين ما تخبريش ال monsieur، parce que على بالي يجي يدور ويحتاج، ولا يجي يدور غير عليك انت. رانا عارفين كامل الرجال كيف كيف يستحلاو دورو المراة، لا بغى عنده ولا ما عندوش. نصيحة برك معليش رانا نديروها تلايمي تلايمي تلايمي، ومن بعد كي طيحي في ضائقة تفرجي على روحك بها، ما تقعديش تتفرجي وتشوفي بعينيك. وفي ذا الوقت الناس كامل راهي كيف كيف، الغلا راه علينا partout. شكون ذا اللي يسلك الاخر؟ ما كاينش، قليل اللي ربي مفضل عليه ولا. surtout كي تكون شهرية واحدة في الدار، يا دوب تكمل لك الشهر. الطريقة اللي نديرها انا نوريها لكم دقيقة. شوفوا انا هنايا كاين وين نخبي، وعندي هادو ما يبانوش. شوفوا هادو ما يبانوش، شوفوا راني مخبيتهم، ها هما راكم تشوفوا. حتى ونحتاج باه نقضي صالحه نقضيها، ما نبقاش نشوف فيها. ولا par exemple يجيك ضيف على غفلة، يكون المسيو مش حاضر، dépanner روحك، ولا الله اعلم يجيك واجب، ولا قادرة dépanner روحك. ونود لكم السر الثاني، قادرة تقولي سلفت باه تضمني رجعهم لك. انا بهذه الطريقة كنت نشري في الذهب، حتى ودوكا راه غلا، لا غالب غلا علينا كامل، لمن استطاع اليه سبيلا. واللي عندها معليش ديري كما نقولوا، ماهيش خسارة كي ديري باه تلبسي، ماهيش خسارة، من خير ملي تقعدي هكا كي رقبتك عريانه ولا وذنيك ولا بناتك ولا معليش. حتى وراه غالي اللي تفضل عليه ربي ولا فضل عليها ربي تشري. وكرجال ورجعوا للذهب، عندها واحد العامين ولا عام. كانوا رجال راجعين للذهب، غير كي راه غلا بزاف كانوا يشرو به الواطن، يداخروا في اللويز تاع 4 غرام تاع 3 غرام. انا شفتهم، انايا دخلت ال bijouterie نشري لقيتهم تم، كي سقسيت bijouterie قال لي هاك فاهم يديروا الطريقة، يدخر 100 تولي له في 200. والاونه الاخيرة شفتوا هذو عامين التواله طلع flèche في العام يطلع ب 700 بمليون normal. L'essentiel حنا الموضوع تاعنا اليوم ماهوش الذهب، قلت لكم اللي فاضل عليها وراجلها كافيها اشري، معليش اشري اللويز وخبي، اشري ليك لبناتك، ماشي خسارة انك راكي راح ديري، ما تخميش في الادخار ولا ماشي خسارة ديريه. وكاع اللي خممتي في الادخار ما فيها والو، الذهب راه رايح ويزيد، ما كاش منها بايع يعاود يهبط. قلت لكم الطريقة اللي نديرها انا كيما والله العظيم كانت عندي هذه 50,000 خبيتها، ومن بعد naviguيت هذه هاهي، ومن بعد naviguيت هادو هاي شحال ولات، لا naviguيت هذه وحدها وهذو مع بعض شحال راهي هاهي 200 300 400 550. ها اقسم بالله حتى الطريقة وقلت لكم كيفاه درت. انا هذه نبغي نقضي دوكا حاجة، خاصني صوالح ال chambre تاع بناتي، وخاصني les couvrolets ال chambre تاع بناتي، وخاصني couvre-lit ليا. هيا تروحي تقولي نتيا لراجلك، مانيش نهضر على الخدامات، نهضر على الماكثات في البيت، وعلى بالي بلي تبعوني الاغلبية الماكثات في البيت. تقولي له اعطيني نحوس، يقول لك كفيتك في رمضان ونزيد نعطي لك باه تشري les couvrolets ديكورات للدار. Impossible باه يعطي لك كلش ولا يكفيك الكلش. بصح انت تعرفي يعطي لك باه تقضي، عارفي كيفاه تقضي وفضلي روحك. قال خلاصولي انت كيف فضلتي روحك هذه 100,000. فهمتوا؟ كي تستحاضي في المطبخ وما تبذريش وما تقيسيش الماكلة، هذو يفضلوا لك كلشي ويجي من المطبخ. اللي تعرف كيفاه تسير المطبخ تاعها يفضلوا لها. انا ندير قيس ما ناكل هذاك النهار، هذوك اللي راكم تبذروهم ولا يروحوا في الصليح اعزكم الله، هذوك دراهم شغل دراهم صرفه كي تكبي فيه. تعلموها كيما هكا، قنعوا رواحكم كيما هكا. انا ما نديرش باه نرمي، ندير ناكل قيسي، واللي نكون راح كنت كيما نقولوا نزاودها وراحت التما نخبيها دراهم. يجيني ضيف نلقى، يجيني باروك نلقى، نبغي نكسي روحي نلقى. يا سيدي طيحي في ازمة وحتاجيتي ولا احتاج زوج ولا تبغي ديري انت حاجة تلقاي. فهمتوا؟ Surtout المراة الماكثه، انا نهضر مع المراة الماكثه في البيت. شوفي par exemple يصرى لك غير مشكل، نقولوا خلافات عائلية كامل تصرى عندنا، خلافات عائلية بسيطة مانيش نقولوا كبار، وتروحي تغضبي وشوف الزعاف كلشي يجي في راسك. اقسم بالله باه تروحي توكلي محامي هذو ما تلقايهمش. وهذوك الناس اللي كنتي كما نقولوا تمدي لهم وحسبتهم يبغوك يدوروا عليك كامل، فهمتي؟ هذو ما تلقايهمش. جات تدي من دارك كاع رانا نعمرو في ديارنا وحتى وبراينا، وكاين اللي راهي تخدم على روحها ومن عندها وتزيد، وما نهضروش بالخدامات مساكين تعبين برا وتعبين الداخل، يا حليلهم. من هذا المنبر ارفع لهم القبعة. احنا رانا في الدار وماناش لاحقين. تخرجي بيديك فوق راسك، تخرجي بيديك فوق راسك. لا طارت لك اعزكم الله sachet كحلة ديري فيها الجبوب تاوعك راكي تشعلي. علاه الذهب مليح؟ حنا نسا علاه نبغوا الادخار في الذهب، شو راكي لابساتو زينة وخزينه. علاه نقولوا الذهب؟ حتى قلت لكم غلا، بصح معليش اللي كافيه تروح دير. انا الموضوع تاعي ماهوش هذا، راني نهضر لكم والله العظيم يا خواتاتي. قلت لكم كنت من قبل طيح في 100,000 نروح نديها لل marchéيات ونجي يا ربي نشريها بلاستيك. كي ديري كيما هكا والله تحسوا بواحد الراحة، كي تخبوهم كيما هكا تحسوا بواحد الراحة واحد الطمانينة تنزل عليكم. شوفوا يجيكم ضيف ما تتخلعوا، بعيد الشر مرض ما تخافوا، يجيكم هكا مانيش عارفه خرجه اي حاجة تجيك ما تخافيش. هذه من بكري كاينه، هذه جداتنا واماتنا كانوا يديروها. نسيت اسمها كيف يقولوا لها يا ربي. ايوا يقولوا لها الكموسه. بكري كاين كل وحده كلي تسافي مشوار، كاين اللي تسافي حاجة في تقشيره. انا وحده من الناس ما ندسش هنا غير كي نكون خارجه ندس هذاك المبلغ اللي نكون مسحقاتو. انا ندس في حوايجي والله العظيم، ندس كيما هكا 100,000 نرميها هكا في حوايجي. ايوا من بعد كنا par exemple naviguer ses comptes، نحشي هكا، نخليها هكا في حوايجي هكا 200 mille منا منا منا. ومن بعد كي نروح نطبع نجبدهم كيما هكا، نحطهم ونحسبهم، نشوف شحال نلقى. ما شاء الله. باش هذه 500 زعما لا ما شريتهاش. شتاهي؟ انا ما نقعدش 0 دينار، مستحيل اصلا. ça y est، كيما نقولوا كي توالفي الطريقة تولي تشومي، ما تقدريش تصبري له ولا تتحمليه. كيما هكا هذه دوك يجي مليون facilement. شحال راهي باقيه؟ شحال راهي هنا؟ 200، 300، 400، 550. واش باقي لي؟ هاي باقي لي 450، نقضي يولي عندي لهنا مليون. شفتوا بالخف كيف درت مليون غير بهذه الطريقه؟ وثاني بال10 وال20، بالصرف ونقفلها 50 mille بالصرف ونقفل 100 mille. كي يعطيني الزوج كيما نقولوا يعطيني كيما 100 mille، انا يكون عندي مثلا par exemple تكون عندي 70، ندي 100 mille ونقضي بيك 70، هاني naviguer 100 mille. شفتوا كيف الطريقه؟ حلوا مخاخكم برك. انا مانيش نحكي مع النساء الواعيات واللي فايقات، على بالي كاين اللي شاطرات عليا. انا مانيش نقول لكم شاطره، انا نشارك معاكم في تجربه بسيطة من التجارب تاوعي. ما تخلوش رواحكم 0 دينار، دائما تكون عندكم مكتوب. ونعاود ونأكد، المسيو ما تخبريش، المسيو ممنوع تقولي له، ما تقوليش. même كي تخبريه يولي يتقشف عليك، ما يمدلكش مليح. الله اعلم، هما عقليتهم مانيش عارفه دايرة كيما هكا. خلينا ماناش نهضر كاع. قلت لكم راني نهضر، الشهرية ماهيش تكفي، راه الغلاء تاع المعيشه، والرجاله ما يعرفوش كيف نقولوا، ما يعرفوش يتصرفوا، كيما نقولوا يبذروا. تكون عنده 300 mille ولا 400 mille في جيبو، ذاك النهار يروح يخسرها، يجيبها هكا حتى ويجيبها لدارو. خلينا ماشي ماناش نقولوا الرجل البخيل ثاني، ربي يبعدو، كيما نقولوا ماهوش مليح الرجل البخيل، بصح كاين اللي ما يعرفش يتصرف. انا شحال من مرة نسلك روحي، اقسم بالله شحال من خطره نسلكو هو نسلكو، شحال من خطره نسلكو. بصح ما نكذبش عليكم، ان شاء الله يا ربي ما يدخلش يسمع الفيديو، يا ربي. نقولوا سلفت لك، فهمتوا؟ والله راني نمد لكم، فتحت لكم كيما نقولوا فتحت لكم قلبي على الاخر. par exemple يلم 5 ملايين ولا 8 ملايين ولا هكا، ونكون محتاجه تقضى لي ديك الصالحه. شفتوا حنا النساء قلوبنا حارين حارين، شنو نقولوا؟ نروح نجيب هذاك المبلغ نحط له باه نقضي به صالحه، نقول له هاكا سلفت لك، اقضي ديك الصالحه، ومن بعد بدا ترجع. يولي يرجع بال500 بالمليون على راحته. بصح معليش، المهم انا تعبي ما يروحش خساره. يا ربي ما يدخلش يسمع la vidéo. هنايا ان شاء الله قلت لكم كامل الاسرار، يا ربي ما نفضحش، دعوا معايا برك. المهم خواتاتي، لموا لموا وما تخبروش. شوفي، ما تقولي لي نخبر، معليش الام تاعك معليش، بصح لا لا لا، الدراهم يبغوا السر ويبغوا الستره. عن تجربه، دسي وما تهضري حتى لواحد، لا لولادك لا، خليهم بينك وبين روحك. انا اليوم كشفت السر ليكم، يا ربي تبعوا معايا ما يدخلش يسمع la vidéo، يا ربي هو ما يدخلش لقناتي مستحيل، ولكن الله اعلم، يا ربي ما نتفضحش برك. المهم خياتي، هذه هي طريقه، ما تخلوش رواحكم مشومرين، خبوا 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 والعاقبة مليحة خياتي. تقولي ليش تكبري تحتاجي، هذه الدنيا. شوفوا حتى ولا ربي ما طولش في العمر، الله اعلم، معليش اللي يخلي خير من ما يخليش، معليش. حنا ما نقول surtout المكيدات في البيت مساكين، ما كيش راح تخلي معليش. كي ديري كيما نقولوا ديري كيما مسامير تلقايهم لصحتك ولا الدنيا ما تعرفي كاع شرا راح يقابلنا، الله اعلم شرا راح كل واحد وربي شرا كاتب له. حنا ان شاء الله نتمناو غير الخير ونتمناو نكونوا فرحين ونبقاو ملمومين كيما رانا كيما هاك، بصح الله اعلم. هكا خواتاتي، شتو تبغي تعمري دارك، تبغي تشري مثلا par exemple انا الكوكوط تاعي شريتها كيما هاك، لميت مبلغ، قلت راني سلفت على اختي، راني كما قال لك مواسي غير خياتي والام تاعي، راني سلفت، هيا dépanner روحك ومن بعد رجع لي بشوي. السكن تاع اللي راني وريتكم تاع الريف، اقسم بالله غير بهذه الطريقة كيما هاك ندير. وكي يكون عندك مبلغ مليح روحي شري سلسلة، شري خاتم، شري مناقش ليك، شري لبنياتك، شري اللويز، تسحقي لويزه تبيعي هذيك اللويزه، ما تروحيش تشري تبيعي كامل هذيك السلسلة تاعك، تبيعي غير ديك الحبة تاع اللويزه تقضي صالحه. لازم يكون عندك الكموسه كاع، ما تقول اللي مش الفحله تكون عندها الكموسه، ما كاش منها المراة اللي ما تكونش عندها الكموسه. يجوك داركم على غفلة تقضي صالحه، يجيك ضيف على غفلة تقضي صالحه، يجيك طبيب تقضي صالحه. مانيش عارفه، بالك راجلك ما يكونش عنده، وطيحي en panne هكا في لبسه، طيحي هكا في الله اعلم قضيان ولا دين ولا par exemple. فيديو هذا واش نقول لكم، كون نقعد نهضر يجي طويل بزاف. اديال par exemple اديال جانا الدين تاعها، اقسم بالله حتى وصح سلفنا المبلغ، بصح كاين مبلغ انايا ساهمت به. المهم شوفوا، ولا بغيت نهضر راح نكشف كاع خريبي. هيا اللي وصلت هنا وعجبها la vidéo، نقول لكم ديروا لي j'aime واشتراك، ومرحبا بكم، واي سؤال راني هنا نفيد خياتي، ودعوا لي برك ما تكشفش. نقول لكم ديروا حبيبتي الكموسه، ضرورية جدا جدا جدا، ودير لك راحة ما شاء الله، تولي مرتاحة نفسيا. سلام ونبغيكم بزاف.